قبل لمحات قليلة قد سمعنا القرآن من المقرئ البسري. هذا هو السيد شيخ الفضيلة المقرئ علاء الدين الأحمد الذي قد تلا علينا بعض الآيات الكريمة من القرآن الكريم. أنا أدعو له صوتا حسينا مزيدا وأجرا جزيلا وعمرا طويلا. أيها المشاهدون الكرام، هؤلاء القارئون جاءوا من مصر، وقال نبينا أن العرب أحب العرب لثلاث، فإني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. والله رأيت كل العرب صاحب السخاوة، صاحب الفضيلة، وصاحب الأخلاق الكريمة، وصاحب الضيافة. الآن أنا أرجو من شيخ الفضيلة السيد المقرئ محمود الصابر المحترم أن يتفضل ويتلو بعض الآيات الكريمة من القرآن الكريم والسور. فليتفضل مشكورا الأخ السيد محمود الصابر المحترم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما وإن الساعة لآتية. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل فاصفح الصفح الجميل وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين واخفض جناحك للمؤمنين لا واخفض جناحك للمؤمنين واخفض جناحك للمؤمنين وقل وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. كما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها فسوف يعلمون. الله سبحان الله ما شاء الله أحسن. فاصدع بما الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ولقد نعلم أنك يضيق
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى ما شاء الله ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله أكبر الله أكبر سبحان الله ما شاء الله الله لم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى الله أكبر الله أكبر سبحان الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله الله خير لك
ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العلي العظيم. صل وسلم وزد وبارك على رسول الله